تحياتي الشباب والشابات، نتمنى انكم تكونوا بألف خير. غنحاولوا نخدموا جميع النهايات ديال دالة الآلي اللي في الامتحانات الوطنية مع الفروع اللانهائية المرتبطة بها منذ 2012. لذلك إلا كنتي ضابط النهايات الاعتيادية غتحاول تنتقل بالدقيقة المناسبة تخدم التمرين ومن بعد شوف التصحيح. إلا ما كنتيش ضابطهم ركز معايا، نخدموا أهم النهايات اللي غنحتاجوهم في هذه التمارين، ومن بعد عليك بالتمارين اللي شوف التصحيح. قبل ما نشوفوا النهايات ديال دالة الآلان وهما النهايات اللي درتو في الدرس النهايات الاعتيادية، غندير واحد المراجعة خفيفة سريعة لهاد النهايات، سواء لي بولينوم ولا لي فونكسيون راسيونيل ولا لا فونكسيون راسين. بالنسبة لي بولينوم في عدد راه كنعوضو بهذاك العدد، في عدد راه كنعوضو بهذاك العدد، يعني ما كناخدوش أكبر حد، وهذا راه خطأ شرعي. هو كنعوضو بالعدد صفر، إذا غنعوض إكس بصفر، إذا غتعطيني النهاية مباشرة هنا 1/2. أو لا إلا كان عندي عدد آخر بطبيعة الحال غنعوض بهذاك العدد. هنا الليميت بلس لانفيني ولا موان لانفيني هي اللي غناخد فيها أكبر حد، سواء في لي بولينوم ولا لي فونكسيون راسيونيل. أكبر حد هنايا هو 5 إكس أس 3، إذا غنكتب هنايا إيكال ليميت دو إكس طون فيغ، إلا عندي موان لانفيني ولا بلس لانفيني غناخد 5 إكس أس 3. عندنا جوج الحالات، قلنا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. بلس لانفيني إكس أس إن هي بلس لانفيني مضروبة في عدد موجب غتبقى بلس لانفيني، مزيان. موان لانفيني اللي غادي نتابع واش هذاك ان فردي ولا زوجي. بحال هنا عندنا عدد فردي، اذا غتبقى موان لانفيني. الا كان ان عدد زوجي غتولي بلس لانفيني. اذا هنا ان فردي عندنا موان لانفيني مضروبه في عدد موجب، اذا غتبقى موان لانفيني. اذا هنا كنحاولوا نتابعوا الان واش فردي ولا زوجي، والعدد واش موجب ولا سالب. هذا في النهايه في موان لانفيني. اما في بلس لانفيني راه اكس اس ان كما بيكون ان راه هي بلس لانفيني، كنتابعوا فقط واش العدد موجب ولا سالب. لا موجب غتبقى عندنا نفس الاشاره، ولا سالب كتغير الاشاره. هنا الليميت ديال اكبر حد على اكبر حد، اكبر حد عندنا هنا هي اولا هو 3 اكس 7 على ناقص اكس 6. دائما كنتابعوا المعامل ديال اكبر حد هنا هو ناقص 1. اذا هنا ناقص 3 اكس 7 على ناقص اكس 6 اللي كتساوي ليميت سي اكس طون فيغ موان بلس لانفيني ديال موان 3 اكس او كاري. يعني غنختاروا اكس 7 مع اكس 6 تعطينا اكس 6. 3 على ناقص 1 هي ناقص 3. نفس الشيء كنرجعوا لهاد القواعد اللي يلاه هضرنا عليهم. اذا هنا اكس 2 او اكس اس ان بصفه عامه في بلس لانفيني هي بلس لانفيني مضروب في عدد سالب تعطينا موان لانفيني. اذا النهايه في بلس لانفيني تعطينا موان لانفيني. موان لانفيني النهايه في موان لانفيني اكس اس 2 عدد زوجي، اذا هي بلس لانفيني مضروبه في عدد سالب هي موان لانفيني. اذا جوج حوايج كنتابع لهم في النهايه في موان لانفيني، ان واش فردي ولا زوجي، والعدد واش موجب ولا سالب. بينما في بلس لانفيني كما بيكون ان راه بلس لانفيني كنشوف غير العدد واش موجب ولا سالب. ليميت سي اكس طون فيغ موان لانفيني ولا بلس لانفيني ديال ال على اكس، يعني بقى عندنا واحد العدد حقيقي في البسط، ولتحت كاين عندنا اكس او اكس اس ان. دائما هذه النهايه كتعطينا صفر، هذه بلس لانفيني ولا موان لانفيني. بينما في الصفر سي اكس طون فيغ زيرو ال على اكس عندنا جوج الحالات، اما بلس لانفيني يا اما موان لانفيني. شكون اللي كيتحكم في هاد جوج الحالات؟ هما واش هاد الصفر واش موجب ولا سالب، يعني واش صفر بلس ولا صفر موان، يعني داكشي في المقام واش موجب ولا سالب، واش من جهه صفر من جهه اليمين او صفر من جهه اليسار. والبسط حتى هو كنتابعوا ليه واش موجب ولا سالب. اذا الا كان عندهم نفس الاشاره راه غتكون بلس لانفيني، الا مختلف فيه الاشاره راه موان لانفيني. بقات لينا اخر نهايه هي ليميت سي اكس طون فيغ بلس لانفيني دو راسين اكس، هي بلس لانفيني كيما بيكون اكس. هنا ما هضرناش على موان لانفيني لانها غير معرفه في موان لانفيني، وصوره الصفر اصلا هي صفر، اذا غنهضروا فقط على بلس لانفيني معرفه على صفر بلس لانفيني، مجال مغلق بجهه صفر. وهذه راه ممكن نقولوا بصفه عامه ليميت سي اكس طون فيغ بلس لانفيني دو راسين يعني اكس هي بلس لانفيني. نجيو الان نهايه الاعتياديه ديال داله الالان. بالنسبه لداله الاكسبونونسيال راه ديجا هضرنا عليها في احد الفيديوهات، ودرنا كذلك مراجعه لي برونش انفيني. داله الالان معرفه على صفر بلس لانفيني. غنهضروا على النهايات بصفر على اليمين والنهايات بلس لانفيني. ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس، سواء كنكتبوا زيرو بلس سواء كنكتبوا اكس سيبيريور ستريكتومون زيرو ديال الان اكس راه هي موان لانفيني. والليميت ديال بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني ديال الان اكس هي بلس لانفيني. بالنسبه لهاد النهايات بربعه عندهم نفس النتيجه اللي هي صفر. نشوفوا هاد النهايه ليميت سي اكس طون فيغ زيرو بلس اكس الين اكس، او بيان اكس بويسونس ان الين اكس. هذه الحاله العامه ديال هادي، هادو جوجهم صفر على اليمين كيعطونا النتيجه صفر.
والليميت سي اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال الين اكس على اكس او الين اكس على اكس اس ان، هذه الحاله العامه ديال هذه تا هما كيعطونا صفر. اذا هادو اربعه النهايات عندهم نفس النتيجه، هادو في صفر بلوس وهادو بلوس لانفيني، اكس الين اكس اكس بويسونس ان الين اكس ولا الين اكس على اكس ولا الين اكس على اكس اس ان. بالنسبه لهذه النهايه اللي هي مرتبطه بالاشتقاق، الاشتقاق ديال داله الالين في واحد هي واحد على واحد اللي هي واحد، اذا هذه النهايه هي اف اكس موان اف ا الين اكس ناقص الين واحد اللي هو صفر على اكس ناقص واحد. هذه كتعطينا المعامل الموجه ديال المماس ديال الداله في النقطه ذات الاحداثيات واحد صفر، والنهايه هذه راه من النهايات الاعتياديه عندكم في الدرس اللي كتساوي واحد. وهذه النهايه بتغير متغير كتعطينا نهايه اخرى اللي هي ليميت سي اكس طون فيغ زيرو الين واحد زائد اكس او لا اكس زائد واحد الكل على اكس، حتى هي كتعطينا نتيجه واحد. اذا هادو هما جوج النهايات الاعتياديه اللي غنحتاجوهم في هذه التمارين ديال الامتحانات الوطنيه. نشوفوا الامتحان ديال 2012. اف اكس ايكال اكس او كاري موان زا entre parenthèses فوا الين اكس، سي فونكسيون اي ديفيني سور زيرو بلس لانفيني. اذا مطالبين حنا في النهايه في صفر على اليمين او في بلس لانفيني، او بطبيعه الحال اف اكس على اكس باش نشوفوا لي برونش انفيني. لي برونش انفيني ممكن نلخصوهم في جوج جمل، سوا سي لا كور سي ادمي ان اسامبتوت او بيان لا كور سي ادمي ان برونش بارابوليك. غنشوفوا كل حاله وحدها وحنا خدامين في التمارين. غنحاول نزل شويه لان كنفترض انك خدمتي التمارين وبغينا نديرو لهم تصحيح، الا ما فهمتيش شي حاجه ممكن تعاود الفقره اللي ما فهمتيهاش. ليميت اف اكس في 0 بلس، اول حاجه غادي ندير التعويض، صفر اس 2 هي صفر ناقص واحد، اذا هنا ناقص واحد، و الين اكس في 0 بلس هي موان لانفيني، موان 1 فوا موان لانفيني هي بلس لانفيني. اذا هذه بسيطه غنكتب فقط الجواب. هنا ليميت اكس طون فيغ 0 بلس الين اكس، هذه قلنا بالنهايه الاعتياديه موان لانفيني اي ليميت سي اكس طون فيغ 0 بلس ديال اكس او كاري موان 1 في لي بولينوم كلهم قلنا لا عندنا نهايه في عدد كنعوضو، اذا هي صفر اس 2 ناقص واحد اللي هي ناقص واحد. اذا هنا موان لانفيني وهنا موان 1، لو برودوي دو موان لانفيني اي موان 1 ايكال بلس لانفيني. دونك ليميت سي اكس طون فيغ 0 بلس دو اف اكس ايكال بلس لانفيني. النهايه ديال الداله في عدد عطاتنا لانفيني، عطاتنا موان لانفيني ولا بلس لانفيني. الوغ لا droite دلتا ديكواسيون x égale à a، x égale à a، هنا x يساوي صفر، x égale à 0، une asymptote verticale à la courbe C. بوان. بطبيعة الحال ما نكتبش افوازيناج بلس لانفيني ولا موان لانفيني لان هنا النهاية في عدد. ديما النهاية ديال الدالة في عدد عطاتنا لانفيني، موان لانفيني ولا بلس لانفيني، لا droite دلتا ديكواسيون x égale à a est une asymptote verticale à la courbe C. بوان. هذه هي الانتربريتاسيون جيومتريك ديال هذه النهايه، وضروري كيسولونا عليها مباشره الا كان عندنا هذه النهايه من هذا النوع. نشوفوا النهايه الاخرى في بلس لانفيني. النهايه في بلس لانفيني نفس الشيء، غندير التعويض. هنا البولينوم غناخذوا اكبر حد بلس لانفيني اكس كاري اكس اس ان بلس لانفيني، قلنا هي بلس لانفيني، و ان اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني فوا بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. هي غنكتبها مباشره ليميت سي اكس طون فيغ بلس لانفيني دو اف اكس ايكال بلس لانفيني. بوركوا؟ car la limite si x tend vers plus l'infini de ln x هذه من النهايات الاعتيادية كتساوي plus l'infini. Et limite si x tend vers plus l'infini de x au carré moins 1 égale la limite de x tend vers plus l'infini de x au carré égale plus l'infini. وهذه هذا هو التعليل. بطبيعة الحال هنا ما يمكنش نهضر على برونش انفيني، غنحسبو اف اكس على اكس. في السؤال الثاني كيطلبو منا نحسبو هذا ليميت اف اكس على اكس وكيقول لنا انتربريتي لو ريزولتا جيومتريكمون. هنا غنحددو لي برونش انفيني. ليميت سي اكس طون فيغ بلس لانفيني دو اف اكس sur x égale limite si x tend vers plus l'infini de x au carré moins 1 ln x tout sur x. هنا إلا قلنا ln x على x كتساوي صفر لأن من النهاية الاعتيادية صفر بلس لانفيني سيت فورم انديتيرميني، إذا غنحتاج ندير تدخل وهو اللي غيعطونا بين قوسين غنعزلو x على ln x ونديرو x au carré moins 1 sur x sous forme d'une fonction rationnelle و ln x وحدها بلس لانفيني هي بلس لانفيني. On a limite si x tend vers plus l'infini ln x égale plus l'infini. هذه من النهاية الاعتيادية. Et limite de x tend vers plus l'infini de x au carré moins 1 sur x
ناخدو أكبر حد على أكبر حد. ليميت سي إكس تون فيغ بلوس لانفيني دو إكس أو كاري سور إكس إيكال ليميت سي إكس تون فيغ بلوس لانفيني دو إكس. هنا نختازلو إكس أو كاري على إكس هي إكس اللي هي كتساوي كذلك بلوس لانفيني. هذه بلوس لانفيني وهذه بلوس لانفيني، الجداء تاعهم بطبيعة الحال عندنا بلوس لانفيني. ألوغ limite si x tend vers plus l'infini de fx égale plus l'infini. fx sur x, pardon, fx sur x. fx على x كتعطينا بلوس لانفيني. fx على x عندنا ثلاثة حالات، قلنا إما تعطينا صفر، إما تعطينا لانفيني يعني موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، ولا تعطينا عدد a. هنا عطاتنا لانفيني، دونك CF admet une branche parabolique de la direction celle de l'axe des ordonnées. ديما fx على x plus l'infini عطاتنا l'infini soit عطاتنا moins l'infini ولا plus l'infini. Alors CF admet une branche parabolique vers l'axe des ordonnées. Ou bien on écrit vers la droite d'équation x égale à 0. L'axe des ordonnées هو x égale à 0. إذا هذه الأولى. إلا عطاتنا صفر تما كنكتبو branche parabolique vers l'axe des abscisses. vers l'axe des abscisses. ونشوفو الحالة باش كتعطينا a هي باش كنضطرو نحسبو fx ناقص ax. إذا هذا 2012. نشوفو الامتحانات الأخرى. امتحان ديال 2013 سيسيون 2 سيسيون دو راتراباج fx égale x au carré moins 1 moins ln x le taux au carré. Cette fonction aussi est définie sur 0 plus l'infini. إذا غنحسبو النهاية في الصفر على اليمين وفي بلس l'infini. وهنا كذلك fx على x باش نستنتجو لي برونش انفيني. إلا خدمتي هاد الكم الهائل ديال النهايات أنا متأكد أنك ما غتلقاش مشكل في النهايات في الامتحان الوطني. لذلك حاول تخدمهم قبل ما تشوف التصحيح. ليميت سي x tend vers 0 plus ديال اكس او كاري هي صفر، او كاري هي صفر، موان زان هي موان زان، ولكن هنا الان اكس صفر بلس هي موان لانفيني، لو تو كاري هي بلس لانفيني، و لو سي موان قدام الاقواس، خارج الاقواس اذا تولي موان لانفيني. شوفوا كيفاش غنكتبو هادشي، اكس او كاري موان زان كتساوي موان زان، هادي ساهله لان غنعوض فقط. ليميت سي اكس تون فيغ زيرو بلس دو الان اكس، هادي من النهايه التأتية كتعطينا موان لانفيني. implique que la limite si x tend vers 0 plus de ln x taux au carré égale plus l'infini. Moins l'infini le taux au carré est plus l'infini. C'est-à-dire la limite si x tend vers 0 plus de ln x le taux au carré fois moins 1 égale moins l'infini. إذا هذه moins l'infini وهذه moins 1، moins l'infini مع moins 1 هي moins l'infini. Donc limite si x tend vers 0 plus de fx égale moins l'infini. إذا هنايا عطاتنا moins l'infini. النهاية ديال الدالة في عدد كتعطينا moins l'infini. La droite d ولا delta d'équation x égale à a, x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe c. بوان. لاحظنا هادشي اللي غيتعاود بكثرة ما غيتعاود عندنا ماشي غادي نفهمو غادي نحفظوه، لذلك خدم أكبر عدد من التمارين. شوفوا الآن ليميت ديال بلس لانفيني. ليميت si x tend vers plus l'infini de fx اللي عوضنا غتعطينا x au carré plus l'infini، هذه بولينوم وناخذ أكبر حد إذا بلس l'infini، و ln x plus l'infini هي بلس l'infini، au carré غتبقى بلس l'infini، ولكن مع لو سي موان غتولي موان l'infini. بلس l'infini بلس موان l'infini سي اون فورم انديتيرميني. إذا هنا خصني ضروري ندخل، لاحظنا بين قوسين عطانا واحد التعميل باكس au carré، إذا غنستخدموه باش نحسبوا النهاية ديال fx بلس l'infini. ليميت de x tend vers plus l'infini ونعمل هنا x au carré. أنا ممكن مباشرة بالتعميل. هنا تعطينا واحد ناقص واحد على x أس 2 ملي كنعملو x أس 2، إذا x أس 2 على x أس 2 هي واحد. هنا عملنا x أس 2 إذا نقسمو على ناقص واحد على x أس 2 ناقص ln x au carré sur x au carré. يعني ممكن ندير ln x على x لو تو au carré، ممكن ديرها انت مرحله بمرحله. اذا ln x على x لو au carré، ونتاكد اذا درنا النشره نلقاو f x au carré fois 1 c'est x au carré، x au carré fois moins 1 c'est x au carré c'est moins 1، x au carré fois moins ln x le tout au carré c'est x au carré، نختزلو x au carré تبقى لنا ln x au carré. اذا النهايه ديال هذه غتولي مجموعه من النهايات الاعتياديه، x au carré بلس انفيني هي بلس انفيني. نشوفوا داخل الاقواس، واحد ناقص واحد على x au carré هذه صفر، ال على اكس أس ان قلنا في بلس لانفيني ولا موان لانفيني كتعطينا صفر، و ان اكس على اكس حتى هي في بلس لانفيني كتعطينا صفر، صفر او كاري هي صفر.
إذا هذه صفر وهذه صفر وهذه واحد، وواحد في بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. هادشي اللي غنكتبوه. ليميت سي x tend vers plus l'infini de moins 1 sur x au carré égale 0. Et limite si x tend vers plus l'infini de ln x sur x égale 0. ممكن ندير كاع هنا مباشرة au carré ln x sur x le tout au carré égale 0. هذه حتى هي النهاية تاع ديال ln x على x plus l'infini هي 0. إذا هذه صفر وهذه صفر. إذا النهاية ديال هذه c'est-à-dire la limite de x tend vers plus l'infini de 1 moins 1 sur x au carré moins ln x sur x le tout au carré égale 1. هذه صفر وهذه صفر وهذه واحد. بقات عندنا ليميت ديال x au carré. Et la limite de x tend vers plus l'infini de x au carré égale plus l'infini. Alors, limite si x tend vers plus l'infini de fx égale plus l'infini. النهاية هنا في بلس لانفيني عطاتنا لانفيني. إذا غنحسبو اف اكس على اكس. اف اكس على اكس بلس لانفيني غنقدمو تقريبا بنفس الطريقة. ليميت سي اكس تون فيغ بلس لانفيني دو اف اكس sur x égale limite x tend vers plus l'infini de x au carré facteur de 1 moins 1 sur x au carré moins ln x sur x au carré le tout sur x قسمنا على x هنا ممكن نختزلو x au carré مع x égale limite de x tend vers plus l'infini de x facteur de 1 moins 1 sur x au carré moins ln x sur x le tout au carré. هذه ديجا حسبناها وقلنا أنها النهاية ديال هذه كتساوي واحد وهذه راه بلس لانفيني. إذا نكتب ليميت de x tend vers plus l'infini de 1 moins 1 sur x au carré moins ln x sur x le tout au carré égale à 1. على حسب هذه حسبناها ديجا في المرحلة اللي قبل. هذه صفر وهذه صفر. إذا بقات لنا هنا واحد. أي limite si x tend vers plus l'infini de x égale plus l'infini. Alors, limite de x tend vers plus l'infini de fx sur x égale aussi plus l'infini. fx à la x plus l'infini عطاتنا plus l'infini. Alors, la courbe CF admet une branche parabolique vers l'axe des ordonnées, ou bien de la direction celle de l'axe des ordonnées. Au voisinage de plus l'infini. Au voisinage de plus l'infini. نشوفوا الامتحان ديال 2014. f x égale الدورة العادية f x égale 1 plus ln x le tout au carré plus 1 sur x au carré. Cette fonction aussi est définie sur 0 plus l'infini. إذا حنا مطالبين بالنهاية صفر على اليمين وبلس l'infini وهاد المرة زادونا واحد النهاية اللي هي 1 زائد ln x le tout au carré sur x باش يساعدونا في الليميت ديال f x على x. شوفوا أولا النهاية صفر على اليمين. أولا غادي نديرو تعويض صفر على اليمين هنايا موان انفيني بلوس 1 هي موان انفيني لو تو كاري هي بلوس لانفيني. L sur 0 plus L1 c'est un nombre positif sur 0 plus égale à plus l'infini. إذا هادي بلوس l'infini هادي بلوس l'infini المجموع ديالهم غيكون هو بلوس l'infini. On a limite si x tend vers 0 plus de 1 plus ln x égale moins l'infini. Donc limite si x tend vers 0 plus de 1 plus ln x le tout au carré égale plus l'infini. هذه النهاية اعتيادية وزائد واحد بطبيعة الحال ما يأثرش على موان l'infini. Et limite si x tend vers 0 plus de 1 sur x au carré égale plus l'infini. هنا قلنا عدد موجب وهنايا صفر بلس au carré هي صفر بلس 1 sur 0 plus égale plus l'infini. Alors limite si x tend vers 0 plus de fx égale plus l'infini. النهاية ديال الدالة في عدد عطاتنا l'infini في l'interprétation géométrique غنكتب la droite delta d'équation x égale à a x égale à 0 est une asymptote verticale à la courbe C. Plus l'infini حتى هي بسيطة. واحد هنا plus l'infini هي صفر و ln x plus l'infini هي plus l'infini plus 1 plus l'infini le tout au carré هي plus l'infini. إذا غنكتب ليهم on a limite si x tend vers plus l'infini de 1 plus ln x égale plus l'infini. C'est-à-dire
limite x tend vers plus l'infini de 1 plus ln x le tout au carré égale plus l'infini. Et limite si x tend vers plus l'infini de 1 sur x au carré, on a maintenant L على x أس n plus l'infini ولا moins l'infini كتعطينا صفر. إذا هذه صفر وهذه plus l'infini المجموع ديالهم هو plus l'infini. Donc limite si x tend vers plus l'infini de fx égale plus l'infini. Limite في l'infini عطاتنا l'infini إذا ما نستنتجوش لي برونش انفيني نشوفو fx على x. قبل ما نحسبوا اف اكس على اكس عطاونا هاد النهايه وقالوا لنا بين قوسين ممكن توضع تي كتساوي غاسين اكس. اون بو بوزي تي ايكال غاسين اكس. دونك اون بوز تي ايكال غاسين اكس. تي ايكال غاسين اكس امبليك كو اكس ايكال تي او كاري. يعني اذا كانت تي كتساوي غاسين اكس اذا راه اكس كتساوي تي او كاري. رفعنا الأس هنا. دونك سي x tend vers plus l'infini, إذا كانت x كتمشي لنا plus l'infini, t بطبيعة الحال حتى هي غتولي plus l'infini, car la limite de x tend vers plus l'infini de racine x égale plus l'infini. Alors, t aussi tend vers plus l'infini. إذا هاد ليميت كنحسبوها بتغيير متغير، كنحيدو x وكنديرو بلاصتو t au carré. Limite si x tend vers plus l'infini de 1 plus ln x sur x, non, le tout au carré, égale limite de t tend vers plus l'infini de 1 plus ln, اشنا هي x قلنا هي t au carré, إذا غندير t au carré. Le tout au carré sur t au carré. إذا x كنعوضها ب t أس 2. بطبيعة الحال x كيولد بلس لانفيني حتى t كتولد بلس لانفيني. ونبقى نحسبو هاد النهاية. وهاد النهاية كتساوينا ليميت si t tend vers plus l'infini de 1 plus ln t au carré ln x puissance n هي n ln x. إذا x puissance n هي n ln x. إذا هنا ln t au carré هي 2 ln t على t. وممكن ندير كلشي أس 2 كتساوي limite si t tend vers plus l'infini de 1 sur t plus 2 ln t sur t. Ou bien on écrit 2 fois ln t à t. Le tout au carré égale 0 car limite de t tend vers plus l'infini de ln t sur t égale 0 et limite si t tend vers plus l'infini de 1 sur t égale 0. إذا هذه كتساوي صفر. إذا النهاية الأصلية كتساوي صفر. Alors limite si x tend vers plus l'infini de 1 plus ln x le tout au carré sur x égale 0. هذه النهاية غتساعدنا نحسبو fx على x كما قلنا. ليميت ديال fx على x بلس لانفيني، يعني ليميت ديال هذه كلها على x كيساوي ليميت ديال x tend vers plus l'infini. هادشي كامل غادي نقسمو على x. 1 زائد ln x au carré plus 1 sur x au carré tout sur x égale limite si x tend vers plus l'infini. هادي غنعزلها بوحدها وغادي نحاول نعزلها بوحدها. إذا هي 1 زائد ln x لو تو كاري على x. علاش عزلتها؟ لأنها أصلا حسبناها، ودائما راه التابعو داكشي اللي كيعطونا بين قوسين راه كيساعدنا في حساب النهاية، أو بحال هاد النهاية سبقوا علينا باش تساعدنا في النهاية ديال fx على x بلس 1 sur x au carré sur x هي 1 sur x puissance 3. 1 sur x puissance 3. a على b على c هي a على b في c. ممكن نقول 1 على x أس 2 مضروبة في المقلوب ديال x اللي هي 1 على x أس 2 مضروبة في 1 على x اللي هي 1 على x أس 3. إذا النهاية ديال هادي بلس لانفيني هي صفر. l على x puissance n موان لانفيني ولا بلس لانفيني هي صفر. والنهاية ديال هادي راه حسبناها هي صفر. إذا هادي صفر وهادي صفر المجموع ديالها غيعطينا صفر. Limite, et puisque la limite c'est x tend vers plus l'infini de 1 plus ln x le tout au carré sur x égale 0 et limite
si x tend vers plus l'infini de 1 sur x puissance 3 égale 0, donc limite si x tend vers plus l'infini de fx sur x égale 0. هنا fx على x plus l'infini عطاتنا صفر، donc la courbe CF admet une branche parabolique de la direction celle de l'axe des abscisses vers l'axe des abscisses au voisinage de plus l'infini، au voisinage de plus l'infini. وننتقلوا للامتحانات الموالية.